بارت من عندنا اللي هو الاسكولتيشن. من نقول لكم ريكول اكزامينيشن على البيشنت، انا هسموها هسه ان شاء الله من تسمى مراحل، يشمل 4 اجزاء اللي هو انسبكشن، بالبيشن، بيركشن اند اسكولتيشن. هنا انا عندي فقط الاسكولتيشن. بالاسكولتيشن اول خطوه نسويها طبعا لا ننسى احنا من نفحص البيشنت دائما من فروم ذا رايت سايد. اي طالب يفحص لنا بالامتحان فروم ذا ليفت سايد زيرو، حتى لو المانيوفر كلها صحيحه، حتى لو الدايجنوزس زيرو. بالاضافه من نفحص البيشنت كبيشنت ريل بيشنت، خلي البيشنت ب 45 ديجري سيمي ريكومنت بوزيشن. واضح؟ هنا انا عدمه اول خطوه بالاسكولتيشن لوكاليزيشن تو ذا ابيكس فيت. اول خطوه هو لوكاليزيشن تو ذا ابيكس فيت. طبعا نشوفهم اقفل من هناك، هاي عملي لازم تشوفهم. شلون نسوي لوكاليزيشن تو ذا ابيكس فيت؟ وين صار الابيكس فيت؟ اي بالفيفث رايت ولا ليفت؟ فيفث انتركوستال سبيس. بعد وياها تكمل هذا نص التعريف. بالميد ليش نحل الميد؟ لان مرات ديسبليسد، فاحنا معناتنا الليفت فيفث انتركوستال سبيس ان ذا ميد كلافيكولار لاين. بعد اللي هي الاوتر موست اللور موست شنو معناه؟ خلينا يدينا هنا وشفنا ابيكس فيت، خلينا هنا وشفنا ابيكس فيت، هنا شفنا ابيكس فيت. هي يا هي الابيكس فيت من الثلاثه؟ ايه الاوتر يعني الجوه، الاوتر موست اللور موست. واضح؟ ليش نقول هيك؟ لان في بعض الاحيان ديسبليس الابيكس فيت. وين الصراع على بالكارديوميجالي؟ في كارديوميجالي او هارت فيلر. واضح؟ فمن سوينا لوكاليزيشن للابيكس فيت راح نستخدم السماعه. بعض الاحيان ما نقدر نحسها. وين ما نقدر نحسها؟ عافيه اوبيز بيشنت. جماعه السي او بي دي اللي هم الكرونيك او obstructive airway disease شو يصيرون؟ بارل تشيست، لاني بعض الاحيان بريكارديال فيوجن فلويد يمنع. ماشي. فنخلي السماعه هنا على الابيكس فيت. سمعنا هار ساوند اللي اسون هو الاس2. هار ساوند هو اس1 واس2. الاس1 من جاي؟ ارتريا فنتريكولار فالف جلوجر اوف ليفر، بينما ايورتيك وبالمنر ذاك مايترال تراكسبيد، هذا ايورتيك بالمنر. زين هاي اللوب دوب. هاي بالنسبه للهار ساوند. بس اريد شلون اعرف هذا اس1 وهذا اس2؟ نخلي نفس اللحظه نخلي الثمب على الكاروتيد باس ونشوف الا الاس 1 يجينا وذ كاروتيد باس، الاس 2 افتر كاروتيد باس. زين هاي بالنسبه للاس 1 اس 2. من نسوي اكزامينشن للبريكارديال خلي السماعه هنا بالمايترال اريا، بعدين نروح للليفت بارسترنال اريا، بعدين للاربس اريا، بعدين نروح للبولمونري والايورتيك اريا بالسكند رايت وليفت انتركوستال سبيس. ليش من هنا ومن هنا؟ الدايركشن مال البلد قسمنا الفالفات، وانا قلت حسب الدايركشن مال البلد شنو. يعني ليش قسمنا هنا المايترال، هنا الايورتيك مال اي ار، هنا البولمونري اريا، وهنا الايورتيك اريا. هنا حسب الدايركشن او البلد فلو، بس مو الفالف هنا مكانه، نقول هنا حسب الدايركشن مال البلد فلو. هسه راح نسمع مرمر. خلينا نقول سمعنا مرمر هنا. من نسمع مرمر شنو تعرف من المرمر؟ تربلنت فلو، تربلنس اوف بلاد فلو. من نسمع مرمر عندنا 8 شغلات لازم نسمعها من نسمع مرمر، نسويها من نسمع مرمر. يعني اولا الاريا اوف ماكسيمم انتنسيتي، نريد نحدد الباثولوجي مالتنا. وين هذا المرمر؟ ديو تو هنا بالابيكال اريا هو المايترال اريا، يعني مايترال ستينوسيس، يعني مايترال فالف ديزيز، او بالليفت بارسترنال اريا مال اي ار او تي ار، بالبولمونري اريا مال بولمونري فالف ديزيز، لو بالايورتيك اريا مال ايورتيك ستينوسيس. فاولا نحدد الباثولوجي. شلون نحدد؟ نقول الاريا اوف ماكسيمم انتنسيتي بشرط نفس المرمر نفس الكواليتي اللي سمعناه، اريا اوف ماكسيمم انتنسيتي. يعني سمعنا مرمر هنا وسمعنا مرمر هنا وهنا نفس المرمر، فوين بالضبط اكثر شيء لاود مرمر اريا اوف ماكسيمم؟ اكثر شيء لاود هو هذا الباثولوجي مالتنا. من نسمع يعني خلينا نقول ايورتيك اريا سيستوليك، هنا سمعنا سيستوليك مال خلينا نقول ثاني سيستوليك، وهنا هم سيستوليك. اذا اكثر شيء لاود هنا معناها هذا مايترال باثولوجي. اكثر شيء لاود هنا معناه ايورتيك هاي بالرايت هو الايورتيك. فاولا اريا اوف ماكسيمم انتنسيتي. ثانيا التايمينج.
التايمينج شنو؟ نريد نعرف هذا المرمر سيستوليك اور دايستوليك. شلون؟ نفس اللحظه احنا خلينا سماعتنا على المرمر السيروسكوب، نفس اللحظه نسوي تايمينج، نخلي الثم الليفت ثم على الكاروديد بالس. فاذا هذا المرمر دا يجينا مده كاروديد بالس معناه سيستوليك. اذا المرمر يجي ورا الكاروديد بالس هلا عندك قصص. اذا بعد الكاروديد بالس معناه دايستوليك. along the carotid wave معناه او بالس هذا continuous مرمر سيستوليك ودايستوليك. واضح التايمينج؟ واضح التايمينج؟ بعد quality of مرمر. البان سيستوليك مرمر مالت الام ار، تعرفون احنا نحكي مختصرات لو اشياء كامله. ام ار يعني ماتر ريجارد، ام اس يعني ماتر ستينوسيس، تي ها بعدكم ظهرنا اشياء كامله. ماشي. البان سيستوليك مرمر مالت الماتر ريجارد هو بلونج، يعني البلونج شنو؟ ينفخ الصوت يعني هو هيك يجي. ماشي. هذا النفخ. بعد الكواليتي مال الماتر ستينوسيس هو ميد دايستوليك رامبليك مرمر، يعني يبش يبش. هذا الكواليتي مال الدايستوليك مرمر بصوره عامه. ماشي. عندنا كواليتي ثانيه مال هارش ايجكشن سيستوليك مرمر. هارش ايجكشن سيستوليك مرمر اللي هو مالت من هنا؟ ايورتيك شنو؟ ايورتيك فالف ستينوسيس. عافيه. ايورتيك فالف ستينوسيس او ايورتيك ستينوسيس. بعد النقطه الرابعه هو الراديشن. من نسمع مرمر خلينا نقول سيستوليك مرمر بالابيكال اريا مالت من هذا قلنا مالت الماتر ريجارد، دائما نسوي له راديشن، يصير بيه راديشن. فلازم نفس الوقت سمعنا مرمر هنا بالابيكال سيستوليك بشرط سيستوليك مرمر ودي سماعتك بنفس اللحظه للليفت اكزيلر، ودي سماعتك بنفس اللحظه وين؟ للليفت اكزيلر. ماشي. بعد وين يصير لنا راديشن؟ وين بعد يصير راديشن؟ رايت اكسيلر بالايورتيك ستينوسيس. وين؟ للكاروديد باس، كاروديد اريا خلينا نقول. هاي شغلتين. فمن تسمع سيستوليك مرمر هنا لازم نسوي له راديشن، ومن تسمع سيستوليك مرمر هنا لازم نسوي له راديشن. يعني نخلي السماعه نفس اللحظه شيل السماعه من هنا تخليها، خلينا نقول سماعه سيستوليك مرمر هنا نفس اللحظه تروح لهنا، سماعه سيستوليك مرمر هنا نفس اللحظه تروح لهنا. ماشي. اكو في الشغله انه في بعض الاحيان الابكس بيك ما نقدر نحسه. شو نسوي للبيشنت؟ نقول turn to the left side، turn the patient to the left side. ليش؟ لان الابكس بيك راح تكون more close to the muscular or to the chest wall. واضح؟ واضح؟ بعد بالنسبه للمرمر شنو الشغلات اللي شو تقولون بعد؟ ما قاري؟ زين. grading of مرمر طبعا ما مطلوب منكم بس اعطيكم اياها. هي 6 جريد from grade 1 to grade 0 يعني grade 6. كل ما نصعد بالجريدات كل ما المرمر يكون more loud. كل ما شنو ايش عندكم؟ كل ساعة واحد جاي؟ لا بس القناة يكون مشتغل جماعة اي تي تي وبيكون مشتغل. دوخوا الشغلات تردوها؟ صح. يلا قلنا كل ما نصعد بالجريد كل ما المرمر معناه مور لاود. بالجريد 1 المرمر يقول فيري سوفت يحتاج فتك وايد عادة في كل مرمر يحتاج وايد. جريد 2 هو سوفت لكن يراد الاكسبيرت عم بيسمع. جريد 3 وجريد 4 هنا بالبوست جراجويت. جريد 3 without ثرول. جريد 4 اكو ثرول. شنو الثرول؟ فايبريتنج. اي يعني شنو هو؟ بالمرمر. احنا المرمر نسمعه بالسماعه هذا المرمر. الثرول لا نحسه بيده. نفس المرمر اللي نسمعه بالسماعه نحسه بيده نسميه ثرول. فجريد 3 without ثرول، جريد 4 with ثرول. بعد اكو certain maneuver increase in intensity of murmur. certain maneuver increase in intensity of murmur يعني من سمعنا هنا خلينا نقول early diastolic murmur مالت من بالليفت parasternal area مال اي ار aortic regurgitation. شلون؟ وبعد اكو مرمر ثاني هنا سمع احتمال مال تراكسبت regurgitation اللي هو بان systolic murmur. يعني هذا systolic ولا diastolic. اكو certain maneuver increase in intensity of murmur يعني بالاي ار شو نقول للمريض؟ نقعد sitting position نخليه learning forward and take breath. بشروا كملتوا بعد ناخذ شغلاتكم ناخذ اللي تريده وبعد
مارمر إيه؟ ثرندنج اذا بال الثرول قلنا ما اعرف الانسان هذاك وصلت لي هنا. جريدنج مالته 3 و 4 ب 3 without جريد 3 خلينا نقول مارمر جريد 3 يعني without مارمر جريد 4 وذ ثرول. هاي ما مطلوبه من عندكم. هاي العفو بالسيرت مانوفر. بالاي ار قاعد للبيشنت يقول له leaning forward and take a breath and hold. يعني ياخذ نفسه ويقطع. يعني هسه مثلا انا خلينا نقول قاعد المريض مال اللي جوا يقول له خذ نفسه واقطع. احنا بنفس اللحظه سماعتنا على مارمر عليت باراستانال اري نشوف اذا زادت الانتنسيتي اوف مارمر معناه هذا اي ار. واضح؟ اخر شيء دايجنوستس. بعد ما سوينا هاي اللمه كلها نريد نوصل للدايجنوستس. بس دكتور سؤال ليش هاي الوضعيه هي بالضبط انه يعني ليدنج فورورد و مال اي ار هو الليفت سايد يعني ايش راح تسوي حتى تسمع اوضح؟ الليفت سايد فالفولار باثولوجي انكريز انتنسيتي اوف مارمر وذ اكسبيريشن. اكو شغله قبل لا ننسى نقول لكم اياها. السيستوليك مارمر دائما نسمعه هذا الدايفرام هذا البياض. هذا الدايفرام هذا البياض. فكل السيستوليك مارمر نسمعه بالدايفرام. من نسمع بالدايفرام نخلي شويه يعني هاردلي نضغط السكن. بينما من نستخدم البياض وين نستخدم البياض؟ بيا مارمر نستخدم البياض تستالك سيستالك دايستول. بالعكس احنا نقول الدايستول نسمعه بالدايفرام. البياض نسمع الدايستوليك مارمر مالتنا دايستول مال مايتر سينوسس. نسمع المارمر مالت المايتر سينوسس. واضح؟ فكل المرامر نسمعها بالدايفرام ما عدا الدايستوليك مارمر مالتنا مال ام اس مال سينوسس. عندنا دايستوليك مارمر ثاني مالتنا مال اي ار. اكو عندنا بعد مال بي ار. اذن كلهن بالدايفرام ما عدا الدايستوليك مارمر مالتنا مال ام اس اللي نسمعه بالبيض. واضح؟ طبعا بعد شو نسمع بالبيض اكو عندنا left side third and fourth heart sound. مرات هذا الساوند نسمع هنا third and fourth heart sound. طبعا شو الفرق بين يعني الديافرام والبيض؟ يعني ك مو ما ميكانيزم بس هنا نسمع المرمر هنا السيستول هنا نسمع الدايستول. واضح؟ شكينا اكو دايستوليك مارمر بالمايترال يعني شو نسوي للمريض؟ نفس قبل شوي احنا قلنا اذا ما حسنا الابكس فيه شو نسوي للمريض؟ قلنا تيرن للليفت سايد نفس الحاله احنا وسماعتنا على البيض نقول للمريض يشدوا الليفت سايد. ماشي؟ زين. سمعنا خلينا نقول سيستوليك مارمر هنا وسمعنا سيستوليك مارمر هنا. ما مقبل من عندك من تسمع سيستوليك مارمر تقول لي الدايجنوستس هو اي ار يعني ايورتيك ريجرج. ليش؟ لان الاي ار هو المارمر مالته شنو؟ دايستول مو سيستول. انت من جاي تقدم لي الكيس وتقول لي اجاك سيستوليك مارمر او بان سيستوليك مارمر وراديشن والى اخره وبعدين دايجنوز مالته تقول لي اي ار. ما مقبل هذا الشيء. واضح؟ يعني انت تسوي الدايجنوز حسب البرزنتيشن مالته. مو مثلا سمعت لي دايستوليك مارمر هنا اخر شيء دايجنوز تقول لي ام ار يعني ما ترى ريجرج. واضح؟ بالامتحان توقفون من الرايت سايد. ماشي؟ توكل على الله. عندي سؤال بس دكتور شو اسمه المواقع مالت الابكس وش اسمه شلون نحددها؟ اذا مثلا بيشنت او بيز الابكس فيت بالليفت قلنا فيفث انتركوستال سبيس بالميديكال لاين. احنا نجي من السترنال انجل. من السترنال انجل اللي جواه السكند انتركوستال سبيس بعدين الثيرد بعدين الفورث بعدين الفيفث. هذا الموقع مالته. يقول اذا اشخاص مثلا اوبيز او شلون يعني هي ايش راح تسوي يعني اذا ما اسوي لك طريقه هي هاي الطريقه. لازم تحسها وتحسب. اذا اوبيز كل شيء نسوي له. زين واللي قلت انه الاصوات اللي ما نقدر نسمعها مثلا اللي عنده سي او بي دي هم راح يصير فرق بالصوت. يعني ايش وقتها بنسمع؟ قلت لك الابكس فيت ما تقدر تحسها. اكو حالات ما تقدر تحس ليش؟ او بس او بي دي تكون برا الشيست منفوخ هواء فما تقدر تحسها. يعني بس ما لها علاقه بالاصوات. يعني الاصوات بالنسبه للسي او بي دي هو يعني مو على الهارت وانما على اللنج يصيرون بور اير انتر. ما تقدر تسمع هارت ساوند اكو بريكارديال فلويد يعني الصوت هارت ساوند اكو مثلا. شلون تفرق بس بالامتحان تنسى شلون تفرق بين ام ار ان تي ار؟ هذه بس العفو دكتور
ممنوع طالب يدخل المختبر بلا سمعة ولا صوت. والله صحيح. اي العام خذ رد دكتور الصار يعني هماتين ما قبل. واذا يجي هسه السيد العميد ويشوفكم على الوضعيه يطلعكم ويخليكم انتم تسمعون واحد. اليوم ما ممنوع بلغ يعني حتى لو الجايات ماشي هم اليوم خطيه ما يدرون عم بالهم قاعه نظري. بلي دكتور. هذا ندري بيه حشي زين. بس اليوم خطيه نظري عندهم. تعليمات التعليم الطبي. واليوم ما يدرون. حيدر شاف. اي واليوم ما يدرون. صداري. شلون تفرق بين ام ار ان تي ار؟ ليش اسال هذا السؤال؟ لان اثنيناتهم بان سيستوليك مارمر مو صحيح؟ المايتر ريجارج بان سيستوليك مارمر. الترايكاسبيد ريجارج هو البان سيستوليك مارمر، شلون تفرق بيناتهم؟ مو قلنا البيل وال هذا يستوعب. شلون تفرق بينهم تحت تنسى؟ يعني الام ار قلنا الام ار يجي بان سيستوليك مارمر، يعني شنو الاسفل يكون سوفت عشان الام ار بي بعد راديشن ماشي. التي ار بالليفت بارسترنال هذاك وين بالابيكال ابو التي ار عاده يصير وياه لاود بي 2 مال بالمنار هايبرتنشن وبارسترنال. بعد شلون تفرق بين ام اس اند ام ار؟ ام اس مايتر سينوس اند ام ار شلون؟ يلا شنو على الجين شوف البنات من مركز بين مايتر سينوس ومايتر ريجارد. مثلا ستينوزس كنا يسوي راديشن للليفت ولا هذا هو مايترال ريجارج. مايترال ريجارج صحيح. الستينوسيس ما يسوي هاي واحد صح. نعم شيء ما يخالف. بعد نقطة ثانية نشر احنا ما اسالكم في شيء. لا خلينا نشوف البنات يلا. الريجارجيتيشن بالبيض نسمعه. لا هسه هذا ما يخالف مقبولة من عندك بس مو هذا الفرق المطلوب. بعد ار الثاني لو الام اس شنو النورمال مالته؟ دايستولي هذا سيستولي. بعد قلنا الام ار الاسفل يكون سوفت بينما بالام اس الاسفل شو يكون؟ لاود. لاود اسفل. طبعا اكو فروقات او بالسناب والى اخره. توكل على الله.